السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين غاية؟ نتمنى كاع تكونوا بخير. صلوا على رسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. صحة فطوركم حبيباتي، كي راكم دايرين غاية؟ اليوم غادي ندير معكم المقروط بالمقادير المضبوطه ويجي ناجح من اول استعمال. حبيبتي غير تبعيتي المقادير ينجح لك. هنا في الليل البنات كنت والله غير جمعت كيما هكا، كملت كاع شغالاتي. اي هنايا جبت 250، لا، 500 غرام تاع زبدة تاع سمن الشيرات، 500 غرام يعني رطل هيا، وزدت معاه مغرفه كبيرة سمن الشيرات. انا درت السمن، زدت تاني معاه مغرفه كبيرة تاع سمن، يعني درنا رطل تاع دهان ومغرفه كبيرة تاع سمن كيما شفتوا معمره. هنايا اش غادي ندير؟ درتهم يذوبوا على جهة، وهنايا غادي ندير 2 كيلو تاع سميد، سميد موله هذاك الخشن. دروك من بعد ما درت حفره في الوسط كما كنتو تشوفوا، ودرت داك السمن من بعد ما ذوبته، خلي غير شوية يبرد يدفى. اي حبيبتي تخليش حتى ينحرق لك فوق النار، لا، ذوبي غير بشوية. هنايا غادي كما كنتو تشوفوا نبسه، ندخل كاع هذاك السمن في السميد. انتي من الاحسن حبيبتي تكوني درتي هذه الطريقة في الليل. انا درته في الليل وفي الصباح قطعته وخرج ناجح من اول استعمال، ما نتحلي في المقله ما والو. قلت لك حبيبتي تبعي المقادير ينجح لك. هايا ايا الشيرات، خلونا les commentaires شابين، كثرونا كثرونا لايكات هيا و partage الله يخليكم باش الفيديوهات تاعي يطلعوا ويزيدوا ناس واحد اخرين يشوفوهم. شوفوا الشيرات هنا كما كنتو تشوفوا كي راه. هنايا اش غادي ندير؟ هنايا كاع على الصباح، هذه في الصباح البنات، حليته كاع حليته بيديا خاطش نشف. هي حليته كاع، شا زدت له؟ زدت له زوج مغارف تاع فرينه باش تتفادي ما ينتحلك في المقله ما والو. والله يا البنات صدقوني جا بنين ومرمل، دوك تشوفوه. هنايا درت رشه تاع ملح. شفتوا حباباتي؟ درت زوج مغارف تاع فرينه. هيا اي مبتدئة راح ينجح لك، غير ديريه وعينكم مغمضين. شوالتي تبعي المقادير، قلت لك 500 غرام نتاع سمن ومعاها مغرف كبيرة سمن معمره bombé، هيا 2 كيلو تاع سميد وزوج مغارف تاع فرينه، رشه تاع ملح. درت la vanille تاني باش يعطي goût شباب. هنايا نقعد نبسس فيه غاية، ندخل ديك الفرينة وكاع. هايا من بعد نوخرها على جهة. هنا هذا التمر، التمر تاني حليته كاع. هذاك يقول لك بدون علف، يا ودي الشاب بدون علف كاع ما عندكمش مصداقية. نقيته كاع غاية، نتوما حباباتي غير نقوه هذاك تاع l'emballage. ايا نقيته غاية الشيرات، درت مغرف كبيرة تاع سمن فيه باش يجي كطري وبنين. شتو؟ درت القرفه هاي حباباتي وراني نعجن فيه بيديا، زدت الماء زهر ودرت la vanille. هاي وكان يديروا فيه الكاوكاو، كان يديروا فيه الجنجله. انا ما ندير الكاوكاو ما ندير جنجله، نديرها غير هكا. هنايا اش غادي ندير؟ كما كنتو تشوفوا راني ندير حربوش. هنا راني مجمعة في الصاله الشيرات ونخدم. هاي قلت لكم مع انه راني مريضه ومانيش نجم، والله يا البنات ماني نقد، راني نقعد مجمعة باش نخدم صوالحي. هاي الشيرات هنايا نقسم، جبت شوية تاع السميد هذاك ونبدا ندير الماء، درت شوية تاع ماء مع ما زهر ونبدا نرش. هيا حبيبتي باطراف الاصابع، ما تعجنيه ما والو، قعدي ترشي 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 حتى تكون عندك عجينه. هايا شتو العجين تاع كيما نقولوا تاع مبسس. هاي الشيرات مبسس هكا، ما تعجنيه ما والو حتى يتلم لك في يديك، تقعدي غير ترشي ترشي حتى يتلم لك في يديك. هذه هي حباباتي. بالنسبة للاخوات اللي قالوا لك ديري تشدي les commandes تاع الكاطو كاع، شوفوا حباباتي والله ما راني نخدم، قلت لكم باللي مانيش نقد. كنت واحد الوقت نشد، شحال من وحده سقستني، شحال من وحده طلبتني نخدم لها، مانيش نجم البنات والله. انا تاوعي راني نخدم فيهم بالسيف. هذا رمضان شنو نقول لكم، والله الاعوام déjà، هاد الاعوام كاع هادو واحد عامين ولا 3 سنين، والله العظيم غير راني نعاني من ظهري، ما نقدش نوقف بزاف البنات والله العظيم. الله يجيب الخير والصعي. كيما شفتوا انا كنت واحد الوقت واه نخدم الحمد لله، بصح دوك مانيش نجم، صحتي هي اولى. هنا الشيرات كيما كنتو تشوفوا قعدت نزيد غير في الماء تدريجيا حتى تكون عندي حربوش. هذا ما كان. شوفوا الشيرات ما شاء الله، ما دلكته ما عجنته ما والو. هنا كما كنتو تشوفوا نجيبها هي ست هكا تاني بالطول حباباتي، هكا تخلي شوية غليظة يا وديري هكاك بصبعك في الوسط كل خطوة بالطول. ايا وتجيبي داك التمر اللي درتيه، ايا هنايا حبيبتي وتبدي ديريه في الوسط وتبلعي بهذه الطريقة سهلة ماهله. ديريها حبيبتي. ورجعي لي الخبر. ايا الكاطو اللي راه درته الاول ها خلوا لي في les commentaires شيرات، والله ما طلع الفيديو غاضتني. هاو الشيرات، ها وانا مريضه ونضل واقفة وكاع، وقلت ندير لحباباتي. هيا الشيرات ها دعموني، بارطاجوا لي الفيديوهات تاوعي باش انا نستمر. تغيرني هكا كنشوف الفيديو ما جابليش بزاف، هكا 200 ولا طاح شي 200، هذا ما كان صار، هذا ما تستاهل. حوجي انا ها بارطاجي اختي، شراكي تقارعي، بارطاجي وديري like وديري commentaire كثري. هيا صارت تستاهل ولا لا؟ شوفوا الشيرات، والله غير ربي يخليكم ليا. شوفوا انا كي نحط لكم وصفه ناجحة نحطها لكم من قلبي، وشحال من خطره نقول لكم انا كون ما تكونش الوصفة تاعي ناجحة ما نحطها لكمش حباباتي. الصدق والمصداقيه مع ساره هذه هي. شوفوا هنا درت بال moule، moule اللي تبغي تقطعي به قطعي، هذا ال moule يجي bombé. ايا وحكمت الحبات كيما راكي تشوفي حبيبتي وبديت نقطع فيهم. هاي حباباتي اللي مازال ما دارتش المقروض تروح تسييه، واللي ينتحلها في المقله تسييه هذا حبيبتي، هاي ينجح لك من اول استعمال. شوفوا هنايا والبز راهم دايرين حاله الشيرات، راني نهضر في الليل، شا غادي نقول لكم، ربي يحفظهم ويسترهم. والشيرات ننصحكم تعسوا ولادكم، مش تخلوهم يخرجوا برا وتلتهوا عليهم تقولي لا راه عند الباب يلعب ولا راه يجري ولا لا. حبيبتي ماشي تلتهي في الصوالح وتخلي ولادك، دخليهم اختي ولادك حداك وخليهم، الوقت راه واعر. ايا الشيرات كما كنتو تشوفوا هنا نبدا نستف بيديا واه هكا باش يجي الشكل تاعه شباب. هيا هذا هو المقروط الشيرات، ساهل ماهل. غادي نزيد وحده اخرى معاكم، وغادي تديري غير بشوية وترشي وتلمي، مش تلمي كاع هذاك السميد وتقعدي ترشيه بالماء ومن بعدها تحصليه فيه يبس لك، لا ديري غير بشوية حبيبتي ورشيه بالماء وما زهر. كي تلمي هكا حربوش خدمي به وعاودي كي تكملي تقطعي ديري في السني كيما اختك ساره دير، وعاودي ديري حاجة واحدة اخرى، ديري تاني واحدة اخرى حتى تكمليهم كاع. كي تكمليهم كاع وجدي الزيت تاعك. انا شوفوا كي بقى لي هكا واحد كيما نقولوا 20 حبه ولا نخدمها، هيا ندير الزيت تاعي يطبخ، نعمر المقله حتى للفم ونخليها تطبخ مليح. من بعد نقص لها شوية النار ونبدا نقلي. دوك تشوفوا الشيرات هكا تكوني نتيا كملتي باش تكوني واقفة عليه. هاي حبيبتي، ولا عندك وحده هكا تعاونك في الدار ولا اخدمي ال plat الاول وهي تقعد تقلي عليك. هاي خاطر كانوا يديروا ب4 كيلو ب5 كيلو ب6 حتى 7 8، بكري طاحشي كانوا يديروا ب10 كيلو. نقل انا ماما وجداتي وكاع كانوا يديروا بزاف المقروض. ايا بصح دروك راهم انواع بزاف تاع كاطو وكاع، شقد مقروض بالعمي غير الظهر تاعك ينقلع. واللي يخدموا les commandes والله غير ربي يكون في عونهم، ربي معاهم يقدرهم، مساكين يخدموا على رواحهم. انا تاني والله البنات كنت نخدم واحد الوقت، بصح لا غالب يعني ولا غير ظروف، وزيد تاني الصحة واعرة بنات الناس. كيما راكم تشوفوا الشيرات هنايا نزيد ندير معكم حبات. ايا خلوا لي في les commentaires، ربي يحفظكم ويخليكم ليا، الله يعطيكم ما راكم متمنين ان شاء الله، ربي يفرحكم في هذه الايام المباركة. ايا الشيرات شفتوا اختكم راها مجمعة، ايا غير منا ونحط في ال plat. ايا الشيرات نستاهل j'aime ولا ما نستاهلش؟ ها ديري لي like حوجيه، انا ما كي خاسرة والو، ما تخلي صبعك تم، ديري like بزطي. هيا ديري like، الله يعطيك ما راكي متمنيه ان شاء الله. واللي التحقوا بالقناة نقول لكم مرحبا بكم، اسعدني وجودكم كثيرا. ما تنساوش تشتركوا فضلا وليس امرا، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم مني كل جديد، وتبارطاجوا فيديوهات تاعي مع الاصدقاء تاعكم باش العائلة تاعنا تزيد تكبر بفضل ربي سبحانه وفضلكم. هنايا كما راكم تشوفوا قلت لكم شا درت، انا درت الزيت، شوفوا ال plat راه من هي محطوط. درت الزيت يطبخ، نقصت له شوية ورميت الحبات كما شفتوا البنات. اللي عندها هذيك المقله بالسله تاعها علامة، انا ما عنديش شيرات، عندي غير هاد المقله انا كنت نقلي فيها وصاي معليش، المهم نقلي. عمرتها بصح عمري الزيت هايا كما شفتوا حبيباتي. ايا هنايا كي ياخذ داك اللون الذهبي شواله، خليه انتي نقصي باش يطيب لك من الداخل. هايا ضرب الاولى يكون الزيت طابخ، حطي حبه تاعك ونقصي للنار باش ما ينحرق لكش ومن الداخل يقعد اخضر. ايا الشيرات كما راكم تشوفوا هنايا من بعد direct تقلعيهم من المقله direct في العسل، العسل يكون بارد هاي خاطرش علاه المقروط تاعك راه طابخ. هايا ومن بعد حبيبتي كي تجمعي وتكملي ديريهم في الكسكاس وكاع، كي تبغي هكا تبالك تعاودي. انا كي نبغي نقسم ولا ناكل الشيرات هي نطبخ العسل ونعاود نعسلهم. هاي يكون العسل حامي. والمقروط تاعي بارد باش يزيدوا يتشربوا غاية، خاطرش خاطر العسل ما يقلك تعاودي له خطره ولا زوج باش يتشرب غاية. شوفوا الشيرات كيما كنتو تشوفوا نزيد حبات واحد اخرين هنايا راني نقلي فيهم، وان شاء الله كاين مور هذا الكاطو مور المقروط غادي ندير لكم مشوكه. ها اختي ديك المشوكه كي جاية دايرة معسله حتى للقلب وبنينه حدها بالمقادير مضبوطة ان شاء الله مع ام ساره كلشي ينجح لكم ان شاء الله. وانا نبغي المشوكه ونبغي المقرود ونبغي شنو نقول لكم ان شاء الله حبيباتي وصفه اللي نديرها غادي نحطها لكم. هي قلت لكم مور الفيديو هذا نطلع لكم مشوكه ان شاء الله. كما شفتوا حبيباتي راني نعسل ونحط ونبدا نقلي كما راكم تشوفوا. وها هو المقرود تاعنا من بعد ما طاب صار جاهز برد غاية الله يبارك. اي حبيبتي كما راكم تشوفوا هاي ولا معسل وكاع معسل حتى للقلب. اي الشيرات ديرونا like، ديرونا partage الله يخليكم، غادي قرقشكم سموك ديري لي like وتبارطاجي لي الفيديو تاعي ربي يخليكم حبيباتي، والله ربي يخليكم ويعطيكم برك وتمنين ان شاء الله. اي الشيرات كما كنتو تشوفوا نحل لكم حبه. شوفوا البنات جا bombé شباب طايب غاية، متامنيش عقلك حبيبتي، بنين حد.